مناشدة مال اني على زينب بن الديوانية. انت ابو جنة مو اشترى بيت بالانت يروح، ليش ما يقعد بالهوى؟ دقيقة يقول ماي ماكو، دقيقة يقول كهرباء ماكو، دقيقة يقول مدرسة بعيد بالاحنا كره ولا كذاب. انت يحب يروح بالهذا وساخة، يسوي قاعد بالهذا وساخة، بزونه يجي ياكل بالسفرة بالانت، كلب يجي ياكل بالسفرة بالانت، يا لبال مال انت يصير متراح. والله اذا ماكو مكان وسخ ما يصير قاعد. شوف اذا 2 يوم بعد 2 يوم هاي بيد اذا ما سوى بيع، اني مو كاكا مريوان. هاي كذب. هاي 2 يوم هاي بيت يسوي بيع، يقعد بالهذا بيت زبالة. والله يقعد بالهذا بيت زبالة، حتى ناس يصير يعني يصير يقول خطية زينب. لا ولا مو خطية زينب، انت متعلم بخوة انت متعلم. هاي زينب، اخ زينب ابو بوصال، اخ زينب ابو بوصال، ابو بتاتا ابو بوصال زينب. هوايتك ما كان وسخ، بقرآن هوايتك ما كان وسخ.